بسم الله الرحمن الرحيم، وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أخواتي إخواني متابعي قناة نساء الجنة، نسأل الله سبحانه وتعالى دائما ونرجوه أن يجعلنا من أهلها. موضوع درسنا اليوم أو الحلقة ديالنا اليوم أخواتي وإخواني موضوع مهم كيخص النساء أكثر من الرجال، وبغيتكم أخواتي في الله باش تستمعوا ليه وتمعنوا فيه، لأن كتير من النساء كيستهنوا بهذا الموضوع هذا وما كيعطيوش ليه أهمية بقدر الشأن ديالو عند الله سبحانه وتعالى. أخواتي وإخواني، كنترجى الله سبحانه وتعالى أنكم تقبلوا النصيحة ديالي هذه، لكن والله إلا كنثق فيكم، كنثق بجميل أرواحكم، وكنثق بطيب الأخلاق تاعكم، وكنتوقع بأنكم غتقولوا دابا هاتي ما عندك، أعطينا النصيحة. إذن اسمعوني جيدا، بارك الله فيكم. نعم أخواتي في الله، تفشات عدم طاعة الزوج في الزمن اللي احنا كاينين فيه دابا. يعني كيعتقدوا لبعض النساء أن الصلاة تاعهم والصيام ديالهم وقيامهم وقراءة القرآن الكريم وكل شيء اللي كيديروه من الطاعة والعبادة والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى هو كل شيء. نعم صحيح، كل شيء داك الشيء مزيان، تنطلب الله سبحانه وتعالى يتقبل من الجميع. لكن أخواتي الكريمات، بزاف تاع النساء كيغفلوا على طاعة الزوج تاعهم. نعم، زوجك هو جنتك أو نارك، هو الجنة تاعك ولا النار تاعك، هذا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. طاعة الزوج أختي الكريمة فرض عليك، فأين أنت منه؟ فين كنتي في ديك الطاعة تاع الزوج؟ كل وحدة تسول راسها مني وجبت. كنلقاو النساء صوامات وقوامات ولكن ما كيطيعوش الأزواج ديالهم. يعني هنا فاش كتبقى القضية؟ قال لنا سيدي النبي صلى الله عليه وسلم 4 الحوايج كيدخلوا المرأة للجنة من أي باب شاءت، الباب اللي بغيتي حبيتي من الجنة تدخلي منه. 4 الحوايج إلا أديتيهم راكي في الجنة إن شاء الله. كيقول سيدي النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلت خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت بعلها. يعني البعل هو الزوج، إلا طاعت الزوج راه جبتي 3 وزدتي عليهم الرابعة اللي هي طاعة الزوج، هانتي في الجنة. وخصنا نعلموا أخواتي في الله أن الله راه ما كيتقبلش منك هاد الطاعات كلها إلا إذا رضي عنك زوجك. الله أكبر، هذه هي دابا فين بقات طاعة الزوج. إذن أين أنت من حديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللي تيقول لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. يا الله، هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم. قال لك كون غنامر شي حد يسجد لشي حد من غير الله، كون غادي نامر المراه دائما تسجد للزوج ديالها. يعني تمعني في هذا الحديث اختي الكريمه وفهميه مزيان. لكن بعض النساء ما كيحفظوش من الاحاديث الا رفقا بالقوارير أو اتقوا الله في النساء. نعم كل هذا صحيح، رفقا بالقوارير، نعم رفقا بالنساء أيها الرجال، ديروا معهم الخاطر، ديروا معهم، واتقوا الله في النساء، خافوا من الله سبحانه وتعالى من إلى أديتوا النساء ديالكم. كل شيء هذا الشيء كاين، ولكن أخواتي في الله كاين اللي كيتجاهلوا حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن طاعة الزوج. محال شي واش غادي نلقى الاعجابات من عند اخواتي النساء في هذه الحلقه هذه، ولكن كنتوقعوا يكون ان شاء الله من عند الازواج. اذا ما عليناش اختي الكريمه، سولي نفسك واش كنأديو حقوق الازواج تاعنا؟ كل وحده دابا تسول راسها واش كتأدي حق الزوج ديالك. وعلمي ان حق الزوج راه ماشي غير في اعداد الطعام ولا في نظافة البيت والملابس ولا في تربية الأبناء.
وكل شيء هاد الشيء راه كل شيء فيه خير وفيه أجر وفيه ثواب عند الله سبحانه وتعالى. نعم إلا كاين هاد الشيء كله وزدتي عليه الطاعة تاع الزوج تاعك. وطاعة الزوج أخواتي في الله هي أن الزوجة الصالحة هي اللي كيلقى عندها الزوج تاعها داكشي اللي ما غاديش يلقاه في غيرها. خصكي تكوني حذرة من المعاصي اللي كتفرق وما كتجمعش. وطاعة الزوج هو يلقاكي وقت ما أرادك، وأن يراك دائما في أجمل صورة، وتحافظي لي على البيت تاعو وعلى مالو وعلى وليداتو. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. والقانتات شكون هما؟ والقانتات هن المطيعات اللي كيطيعوا الأزواج ديالهم. فهل أنت تطيعين زوجك أختي الكريمة؟ أنت، نعم أنت. كل وحدة غتسول راسها. أنا نسول نفسي والأخريات يسولوا الأنفس تاعهم، واش كطيعي الزوج ديالك بهذا الشيء كله؟ كيقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجد المرأة حلاوة الإيمان حتى تؤدي حق زوجها. ما كتلقاش المرأة حلاوة الإيمان حتى كتأدي الحق تاع الزوج تاعها. أخواتي، أرجو أن نراجع أنفسنا، لأن في هذا الزمن اللي احنا فيه بزاف الحوايج ضاعوا، ومنهم هاد طاعة الزوج، حقوق الزوج. وقيل غنبقى العصا عند أخواتي في الله، ولكن هذا هو الواقع أخواتي. هذا الواقع ما خصنا شيء نجهلوه وما خصنا شيء نهربوا منه. وكاينين أخواتي في الله اللي كيشوفوا المساواة بين الرجل والمرأة هي لغة العصر مع الأزواج تاعهم. لا أختي الكريمة، نراجعوا الأنفس ديالنا أخواتي في الله باش نحافظوا على بيوتنا والأزواج ديالنا ووليداتنا. وإلا كنتي كتبغي حقا طاعة الله سبحانه وتعالى ورضاه فطيعي الزوج ديالك. والزوجة الصالحة المطيعة هي اللي كتعرف كيفاش تكسب قلب زوجها. بماذا؟ بالكلمة الطيبة، بالجو الهادي، بالبسمة المشرقة، بالرائحة الطيبة. وعليك أنك ترضي بالقليل وبما قسم الله سبحانه وتعالى، ودائما تشوفي من الزوج تاعك القليل هو الكثير. وكوني حذرة وكوني على بال ما تأذيش بلسانك، ما تأذيش بالكلام اللي غادي يجرحه، لأن وقت ما أذتي المرأة الزوج ديالها في الدنيا إلا قالت الزوجة تاعته في الآخرة من الحور العين: لا تؤذيه قاتلك الله فإنه هو عندك دخيل، يعني هو غير عندك ضيف، يوشك أن يفارقك إلينا. يعني هكذا كتقول الحور العين لك إلى جاب الله كتأدي الزوج ديالك يعني الكلام الغير اللائق. وعلى الأمهات كذلك يوصيو بناتهم اللي هما متزوجات واللي يلاه بادين الحياة الزوجية، يوصيوهم بالطاعة تاع الله سبحانه وتعالى والطاعة الأزواج ديالهم، بالصبر لأن الصبر هو مفتاح كل خير. وكذلك تيقول سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة صبرت على سوء خلق زوجها أعطاها الله سبحانه وتعالى من الأجر مثل ما أعطى آسية بنت مزاحم الزوجة تاع فرعون اللي رزقها الله سبحانه وتعالى قصر في الجنة. وأوصيك أختي في الله وأوصي نفسي: طيعي الزوج تاعك في كل شيء إلا فيما يغضب الله سبحانه وتعالى. هنا ما خصكيش تطيعي أي حاجة اللي كتغضب الله من المحرمات، ما خصكيش تطيعي فيه الزوج، لكن طيعيه في كل شيء. وأسأل الله سبحانه وتعالى لك التوفيق. فيا أختي في الله، كوني حذرة من الغفلة على طاعة الزوج تاعك، وتذكري دائما وقت ما شوفي فيه جنتك أو جهنمك. فالنصر أخواتي مع الصبر، إن صبرتي ستنتصرين إن شاء الله وغادي تفوزي. وافعلي ما استطعت من الخير مع الكل، لكن بالخصوص الأقرب فالأقرب، لعله يكون سبب بعد الله سبحانه وتعالى بدخولك الفردوس الأعلى من الجنة. وكنطلب الله سبحانه وتعالى يغفر لنا في التقصير تاعنا فيما مضى، يعاوننا فيما تبقى من أعمار ديالنا، ويرزقنا التوفيق والرضوان. أخواتي وإخواني في الله، كل شي هاد النصائح وهاد المواعظ اللي كننشر في قناة نساء الجنة راه ما كتعنيش أنني من الصالحين 100%، أو أنني راه من أهل التقوى 100%. لا أزكي نفسي أخواتي وإخواني، أنا فقط كنحاول
وكنسعى وكنجاهد أني نكون من أهل التقوى ونتبعوا الآثار ديالهم حنا وياكم. وكذلك لعلي أننا نفيق قلبا غافلا أو ضميرا غائبا، ولا يهدي الله سبحانه وتعالى على يدي أخا أو أختا فيكتب لي ولكم الأجر إن شاء الله. أخواتي وإخواني، راه لولا ستر الله سبحانه وتعالى علينا راه غينفر بعض منا من بعض، فكنا ذنوب وكنا عيوب وكنا معاصي من راسنا لأصابع الأرجل تاعنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن تدركنا رحمته الواسعة. قولوا آمين آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.